شان رمضان جوهر رمضان هذا الشهر هو معرفة الرحمن. جاء إلينا ضيف رمضان معه الرحمة والإيمان، الصيام والصلاة وتراويح الليل، هذا هو تجهيز رحمة الله. سيدخل في كل قلب أمل جديد ويضيء في كل بيت نور. شان رمضان جوهر رمضان هذا الشهر هو معرفة الرحمن. في السهور قم واذكر الرب، وفي الإفطار داء عينيك تبكي. هذا الشهر المبارك على سنة النبي، اقبله من صدرك وقلبك، هو وقت مغفرة الذنوب. فارفع يديه وادعو الله بإخلاص. جوهر رمضان هذا الشهر هو معرفة الرحمن. في ليلة القدر القافية هي أعظم من 1000 شهر. من يدعو الإله في هذه الليلة يستجاب له، تقضى حاجاته ويوفق في كل أمر. ادمع عينيك وادعو بقلب خاشئ. جوهر رمضان هذا الشهر هو معرفة الرحمن. القرآن أنزل في هذا الشهر، جاء معه نور الهداية للعالم الدال. في ذو المجاعة رسالة الرب، اقراه افهمه وامأل به. هذا هو الطريق الحقيقي للحياة. جوهر رمضان هذا الشهر هو معرفة الرحمن. نبكي ونقول إن دار رهيب، يا رمضان عود إلينا مرة أخرى. بدونك يبدو العالم فارغا، وفي ذكرك غرق قلبي الحزين. ليت كل شهر رمضان، وليت كل لحظة مع